انه انا بعد ما تزوجت انا رح يفوتني القطار، انا عم بكبر بالعمر، انا يمكن ما يكون عندي شريك حياتي، انا ممكن موت وحيده، مركزه على كلام الناس، انا عانس، انا راحت علي. فهيدا الشيء اللي عم ينخلق بعالمك، لانك انت عم تعطيه تركيزك، انت عم تعطيه طاقتك، فعم بيتجلى كنتيجة بعالمك. فأنا كنت بهيدا المكان، كنت مركزة كل طاقتي على موضوع الزواج وعلى موضوع الرجال وامتى رح اتزوج وليش ما في أشخاص مناسبين وليش دايما عم بيجيني أشخاص ما عم بتدوم علاقتنا أو عم بيكسروا لي قلبي أو عم بيختفوا من حياتي بدون أي سبب، مع اني ما ناقصني شيء، ما شاء الله حلوة ومتعلمة ومركز عالي، فما في شيء ناقصني لحتى انا التقي بشريك حياتي. ولكن كان اللي ناقصني هو اني احول تركيزي من الشكوى الى الشكوى.